صلى الله عليك يا رسول الله وعلى أهل بيتك الطاهرين. جئت إلى هذه الأمة، أرشدتهم، علمتهم، انتشلتهم من الظلمات إلى النور، ومع ذلك كافأوك بأن رجعوا على عترتك من بعدك وبددوهم وقتلوهم وجزروهم، وثم هم إلى اليوم لا يستحون من أن يناصروا أعداءهم ويترحمون عليهم، حتى يزيد إلى اليوم هنالك من يترحم عليه من الوهابين ومن أشبه، وينسج له الفضائل المصنوعة، فاتح القسطنطينية. إلى اليوم هنالك من يترضى على معاوية. لا إله إلا الله. أية أمة أنتم؟ أية أمة؟ جئت، الشاعر يخاطب رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: جئت والقوم على شقوتهم، غبت والقوم كما كان البدا. أي غبت عنهم وهم ما زالوا على شقوتهم، هؤلاء القوم الأنذال المنافقين، قلة فقط ممن كانوا من أمة الإسلام في زمان رسول الله صلى الله عليه وآله بقوا أوفياء له من بعده، والتفوا حول أهل البيت، حول القيادة الشرعية. قلة، كما حصل مع كل الأنبياء السابقين. من بعد رحيل أولئك الأنبياء قلة يبقون من أصحابهم يمضون على منهاج الأنبياء، البقية ينحرفون ويحرفون الدين. جئت والقوم على شقوتهم، غبت والقوم كما كان البدا، كما كانوا في البداية. ويد الإصلاح يا منقذهم ما رعوها ونسوا تلك اليدا. لم ترم أجرا على إصلاحهم، ما طلبت أجرا يا رسول الله، غير أن يتبعوا باب الهدى، إن الحسين مصباح الهدى. اتبعوا، هذا باب الهدى، هذا هو الأجر. إلا المودة في القربى، المودة المستتبعة للطاعة، المستلزمة للطاعة، للاتباع، أن تتبعوا هؤلاء. لم ترم أجرا على إصلاحهم غير أن يتبعوا باب الهدى، تركوا الحق الذي أسسته ومشوا في مسلك لم يحمدا، بدلوا الحب الذي أوجبه الله للآل عليهم بالعدا. هذا الحب الذي أوجبه الله عز وجل علينا تجاه أهل البيت استبدلناه بعدائهم. بدلوا الحب الذي أوجبه الله للآل عليهم بالعدا. هذا هو حال هذه الأمة مع الأسف. الآن قد يعترض معترض من أهل الخلاف مثلا، يقول: من قال نحن نعادي أهل البيت؟ من قال نحن نعادي الحسين؟ نحن نحب الحسين، نحن نحب أهل البيت، ونعتبر أن الحسين قتل مظلوما وشهيدا. فأنتم مجحفون، أنتم تظلموننا بتصنيفنا بأننا قد عادينا أهل البيت أو خذلناهم. الجواب: نحن لا ينبغي أن نتمسك بالعناوين والادعاءات، إنما نبني مواقفنا على المضمون، على المضامين، على المواقف الحقيقية. هذا مثل رجل
يقوم ويصفع أحدا صفعة هكذا بلا سبب بلا موجب، ثم يقول إني مع هذا أحبك، لا يقبل منه هذا الادعاء، لأن فعلك يناقض ادعائك. إن كنت محبا لا تصفع، إن كنت محبا لا تقتل، إن كنت محبا لا تخذل، إن كنت محبا لا توالي عدو من تدعي أنك تحبه. تود عدوي ثم تزعم أنك محب لي؟ كيف تكون محبا وأنت تود عدوي؟ ثم تودني وتحبني ثم تصفني بأنني مفسد، وبأنني فعلت الشر أو زدت الشر في البلاد، أو كنت سببا لفتن وشرور وقعت على هذه الأمة. كيف تكون محبا لي وأنت هكذا تصفني؟ وكيف تكون محبا لي وأنت تدافع عمن قتلني وظلمني؟ هذا الادعاء منك لا يقبل، بل الذي يؤخذ منك ويؤخذ عليك موقفك الفعلي تجاهي.